أحيانا بفيق مرتاح، وأحيانا كمان بفيق مرتاح. صباح الخير. يمكن السبب هو الجو الإيجابي المحيط فيني، إنه ما حدا متوقع مني شيء. المستقبل أكيد أحلى، والمخ أكيد عم يتطور. انه مو كلها بمي بمحل واحد، ممكن هو يحب يغير يعني شوي هون شوي هون. بالنهاية يعني هو بأكد لكم انه ما اضاف شيء جديد على المواد الكيميائية المكونة للبحر، بس الاكيد انه يمكن شيء جديد هذا، انه يمكن الطاقية شوي بتضعف قدرات المخ. سعيدة. نعيما. علينا عليك. بالأول كنت قول ليش كل هالعالم بالقهوة، أما هلا صرت أقول ليش بس هالعالم بالقهوة. وكنت السنة الجاية بتشوف شيء اسمه ديربي طرطوس، المصفاي والساحل. ما تضحك علي. هلا انت شفت المباراة، شفتها نقلوها على الأرضية، والله العظيم فيلم سفيان. ملكة جمال القطب. بيقولوا رح يصير فنادق ومنتجعات واستثمارات وبرجيات ومدري شو، وحاطين صور إلين من شي 10 سنين. بس شو بدنا بالحكي، والله هالصور حلوة كتير. بشكل عام ما عم لحق فكر وحلل الأخبار بالعالم، لأنه هون بالمدينة ما عنا أخبار، أو يمكن سبحان الله تتحلل لحالها.